احمل حجراً واركض خلف الجندي الغاصب. اركض اركض، إياك وإياك بأن تتعب. سدد نحو الهامة في دقة صياد حاذر. اقذف اقذف بركانك وليترنح هذا الوهم الساكن في أعماق الرأس العربي. افتح صدرك، ضم رصاصته في قلبك واستشهد، لكن لا تستسلم، لا تتخاذل. ضع قلبلة في خصرك واذهب، قل بسم الله أجاهد وأحارب. جد مستعمرة وازرع فيها قلبك والقلبلة اليدوية واستشهد، لكن لا تستسلم، لا تتخاذل. خبايا الياسمين، وشممت عطرك في خبايا الياسمين، وشممت روحك في دروب العاشقين. أواه يا قلبا تفتت بالهوى، أواه يا جرحا تعلق في خيوط المستحيل. أواه كم أهوى عيونك حينما تتبسمين، ولكم أصلي كي يعاودك الحنين. أتراك يوما ترجعين؟ أتراك تشتمين روحي في ظلال الزيزفون؟ أزهاري البيضاء قد تعبت في يدي، طال انتظار الموعد المجنون في ردهات حسني واشتياقي من سنين. أتراك قد تبتسمين إن أبصرت وجهي في جموع قادمين؟ أتراك قد تتلعثمين إذا ركعت مقبلا يدك التي قد ذوبت قلبي الحزين؟ يا ليت أنك ترجعين، يا ليت أنك ترجعين. ولكن المعاني هنا ليست المعاني الحقيقية، هي كلها معاني مجازية. لا واضحة. أفي خمر معتقة حرام، أفي خمر معتقة حرام لولهان بلحظ مستهام. سقيت من المدامع كأس خمر فأسكرني وما مس المدام. مدام هو الخمر. سقيت من المدامع كأس خمر فأسكرني وما مس المدام. كأن الخمر من عينيك نار تحرقني فما يطفى الضرام. تجرحني سهام الرمش حتى يكون لها من الخمر انتقام. وما يطفي لهيب الشوق إلا تبسم مقلتيك أو السلام. سألتك قبلة والعمر يمضي، أفي هذا السؤال أنا ألام. فأشرق ثغرها فجرت دموعي، فقالت ما أصابك يا غلام. خذ الشفتين وارفق بي، فإني من الوجد الذي بي لا ألام.